عليكم شباب ورحمة الله وبركاته. بالحلقة الثانية من قتال الوحوش. طبعا بالحلقة الأولى قاتلت وحوش من عندهم، هاي الدروع والأدوات، ونهاية الحلقة اني قاتلت ال Elder Guardian. وقلت كل حلقة احسها عن ثلاث أجزاء، كل جزء راح أقاتل بيه boss إلى أن أوصل لل Warden أخير جزء. والتنين شو تقولون؟ اخليه جزء رابع وحده؟ Yep. Okay، هسه راح نبلش. Okay، هاي ال shulker، للي ما شاف الجزء الاول شباب خليه يروح يشوفه، موجود بالقناة. قلنا نحارب ال stack الكامل قبل هذول الأقل من stack، لأن كل ما نقصت الكمية صاروا أقوى. Okay شباب، stack كامل zombie husk، نحمي عليهم، نحمي عليهم تحمية خفيفة لطيفة. Okay شباب، okay نبلش. بسم الله الرحمن الرحيم. Easy. Okay، دروع ماكو damage. Okay، easy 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 جدا easy. Okay شباب، افكر اجيب flint and steel على مود احرق هذن الشغلات، ذبحني. قاعد طلع لي حبتين iron. What، بعالم ال hardcore ما طلع لي. Okay، هسه شنقاتل؟ Okay، ال pillagers نقاتل نفسهم بس اهل الاسهم. وراها ال pillagers خلو wither skeletons تا نخلص فد نوبة من اهل ال stack. وراها هذولا يعني ال zombified piglin، فتا نجيهم بالسعر شوية شوية. Okay، ال inventory مليان على مود ما اخذ هذني الشغلات. Okay، اكل اول شي قبل ابدا اول مطورة. قاعد هسه شباب انا ما مستخدم ال mace بجدية، يعني الحلقة الماضية استخدمت Elder Guardian لكن ضربة واحدة. أأمل صراحة اني استخدمها. Oh my God، easy easy. طبق easy easy شباب، طبق نفسهم اقتل لي ثلاثة أربعة. طب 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 طب. Okay، آخر واحد بال mace. Okay، مات من ال شو اسمه، من ال furnace عادي. Okay، او لا لا لا، عوف عوف. Okay، سيجي دور ال piglins. Okay، بس لحظة شباب، اللي هنا تم ما يملي ال inventory، تم ما يملي ال inventory. Okay، Okay، هسه راح تبلش المعركة حبيبي والله. Okay، easy easy شباب، ماكو damage، ماكو damage. Oh my God، الصوت الصوت. امحيهم امحيهم محي. What؟ Easy شباب، شباب شو حيل سهلين، قتلتهم شفتوا بثواني. أنا شفت عددهم قلت أطول أقل شي بيهم ربع ساعة. What the okay حلو. Okay شباب لحظة بس، ان الوضع صار يعني خارج عن السيطرة. شباب جبت جداحة هسه، يعني المفروض ما يرسبن او ما يظل ايتمات ما اخلي. Okay هسه Wither skeleton، هذولا صعبين، اصعب شي بحط هسه اتوقع كان بعد، لا والله ال guardian اصلا easy. Okay ما عندي الموضوع كدقيقة، دقيقة واحدة، دقيقة ما. حبيبي والله، حبيبي والله، حبيبي والله، حبيبي والله، روحي والله، حياتي والله. Okay. الوضع شوي خرج عن السيطرة، لكن عادي. Okay عادي عادي عادي. الشباب ما كنت منتبه على قلوبي، كنت منتبه اقاتلهم وطقت لي كاتل. عادي عادي. والروس طلعت لي. Oh my God، 2 3 4، 4 رؤوس. Oh my God. Okay 4 رؤوس صحيح. والله عمي full. قاتل واحد بس ما عندي سهم. Okay يحرق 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 يحرق. جداحة واحدة ما تكفي، استوني قلت جداحة واحدة ما تكفي. جمع loot جمع loot جمع loot. Okay تو اذب بالنار. لا معود، لا معود. Okay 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 شباب، وحدة هنا. Okay شباب شوية ايش هنا عادي ما يأثر. Okay okay okay. الوحش ما قبل الاخير لليوم، اللي بعده راح اقاتل ال Wither، ال Wither boss حقاتل طبعا شباب. عندي استراتيجية راح تخليني افوز عليه بكل سهولة وسلاسة. سلاسة لو 4. شباب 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 لا تطلعون من الفيديو، لا تطلعون. الشاقة. Okay جيب، حضر حضر حضر. Spawn ال Wither. اتوقع اذا الخطة اللي ببالي نجحت ووصل للنص من ضربة واحدة، اتوقع لا خلاص هاي، يعني اتوقع اني قتلته، اتوقع اني قدرت اقتله. Okay okay okay. Oh my God يا عمي، what the what. شباب بعدني ما قاتلت. What the okay بعدني ما قاتلت. Okay عادي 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 عادي. Okay، هاي مو هسه، مو هسه. نطلع هنا. Okay، بلش نجمع بلوكات. حلو حبيبي والله. اي يا ولا creeper، يا ول بلوكات. اريد اقل شي نص stack، نص stack. اي creeper creeper creeper، فجر فجر فجر. حلو، اشكرك اشكرك. اتوقع كانت 29 block، ما اتوقع. راح اجيب creeper، راح اشوف لي creeper شباب وارجع لكم. يا شباب لقيت creeper، لقيت creeper شباب. تقولون ليش ما تقاتله يعني قتال طبيعي شباب؟ يعني ما مخلي لي bow، شلون؟ مستحيل يعني اقدر اقاتله، هو يطير، انا ما مخلي لي bow، فيعني هذا الحل الوحيد الصراحة. لحظة، كم block اقدر اوصل؟ Okay لحظة، 1 2 3 4 5 6. Okay 6 بلوكات. لك 1 2 3 4 5 6. اضرب ينضرب. Okay طيب 7. اضرب ينضرب. Okay خلي بدال ال elytra شو اسمه تا على طول على طول. Okay شباب، تشوفون شباب ال health bar. Okay لا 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 لا، ثواني شباب، ثواني شباب. Okay شباب، غيرت التحكم، خليت ابو الدائرة شباب. بابو الزائد قتال بال mace 0 عندي، فيا رب قول يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. Oh shit shit shit. Okay شباب، Okay شباب، ما ضربت الضربة ويا ما انفجر. Oh my God، بعد شلون شباب، شلون اقتله؟ انزل لي انزل لي انزل لي انزل لي انزل لي شباب. اي ضربته بمالته. هاي ما ناطه المشكلة شباب، شباب المشكلة ما ناطه، ما ناطه. لحظة لحظة، شفت spider. لا okay هنا هنا ما اقدر ما اقدر، غيرت التحكم. Oh my God شباب، لا لا شباب، round ثاني، round ثاني ما ينحسب. Okay شباب، محاولة ثانية، محاولة ثانية. Okay لا انفجر شباب. Okay bow جبت. يعني شلون اقاتل wither بدون bow؟ مستحيل، هو يطير. Oh my God، دمه هواي، يعني ماشي لازم اوصل للنص. ما بي تطويرات ال bow شباب، ترى ما تقولون علي غشاش. Oh my God وين راح؟ Okay لا. Okay شباب، okay اقدر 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 اقدر. Okay شباب، المحاولة الثالثة والأخيرة، ويا رب يا رب يا رب. Okay شباب، المحاولة الأخيرة، وصدق المحاولة الأخيرة. يا شباب نص إلا شوي، نص إلا شوي، نص وصلنا نص، وصلنا نص. اي شباب وصل نص، بس ورا شو اسمه هذا، ورا هنا. Oh my God شباب، Oh my God شباب، Oh my God شباب، Oh my God شباب، Oh my God شباب شباب. هاي ثاني ما قاعد اخطأها شباب. Oh my God قتلته. هم شباب وصلنا لنهاية المقطع، مع السلامة.